مساء الخير، اخباركم ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. النهارده هنتعلم نرسم النخل او النخيل بطريقه سهله جدا جدا. يلا بسرعه نبتدي مع بعض. هعمل اول حاجه الديزاين بتاعي، هعمل من حاجه من خيالي. انا عملت خطين كانه طريق، عاملاه واسع من تحت وطالع على ضيق، لاني كل ما بروح لبعيد كل ما الطريق بحس ان هو بيضيق. انا كده رسمت الشكل المبدئي للتصميم. اللي قدام انا هخليها هي اللي باينه.
كده انا خلصت الزعف بتاع النخل. وبعد كده هبتدي في الخلفية وبعدين هنعمل النخلة نفسها. هنبتدي بقى نعمل النخل. استخدم قلم التسيير علشان حتة الفراغات البيضة دي تتملي.